سلام الدراري، صافا لاباس؟ بنات حتى هما كنتمنى تكونوا بخير. بون اللي خدام الله يسهل عليه، اللي باقي ما خدامش ديال الفرصه بدا خويا، راه كاين ما يدار، كاين بلانات زوينين ان شاء الله. واليوم ان شاء الله عاوتاني غنديرو فيسبوك اد لايبراري ونشوفوا المغاربه شنو كيبيعوا في الفيسبوك المغربي وفي الانستغرام. داكوغ، ماشي المغاربه، الناس من كاع العالم كيبيعونا في المغرب. هذه النقطه الثانيه، واحد صديق كتب ليا في الفيديو اللي داز: خويا بدر، شتي الله عارف هاد فيسبوك اد لايبراري مسد لنا راسك بيع. صاب، انا راه ديجا عارفه وديجا درت عليها فيديو شحال هادي، دابا ماشي 3 شهور ولا 4 شهور، اصلا عارفه من شحال هادي، فهمتي؟ شي عام ونص ولا عامين. دونك نتايا فاش شوفنا بارطاجينا شي حاجه مع الدراري، هادشي كاين بغينا نفعو ناس جداد، فهمتيني؟ ماشي زعما باغي نعيق ولا شي تخربيقه بحال هكا، حيت انت اللي كتفكر هكا، وكاع انت اللي كنتي عارفه من شحال هادي، علاش انت ما درتيش فيديو عليها ونفعتي الدراري ونفعتي الناس اللي باغيين يخدموا على راسهم واللي العدد ديالهم كبير؟ فهمتي؟ شوف غير شحال من فيديو كتوصل لاشين، شوف شحال غير فيديو فاش كيتحط شحال من جيم كيوصل ليه. دونك هادي ديرها في بالك. بون ما غاديش غير بغيت نجاوبك هنايا باش خاطر كيلو نجاوب اللي بحالك. غادي نمشيو قبل ما غادي نهضروا على فيسبوك اد لايبراري. في الانستغرام البارح خليت لهم واحد السؤال اللي بصراحه زوين عجبني. غادي ندخلوا ليه. دخل بالزربه، دخل. اوكي، قلت لهم شنو هي اول حاجه كتخلي الادس يتقام غالي؟ واش وجود المنتج بوفره في السوق، ولا الثمن غالي مقارنه بقيمه المنتج، ولا المنتج جد عادي، ولا التوصيل ماشي فابور؟ بزاف ديال الناس جاوبوا على هذه، قال لك وجود المنتج بوفره في السوق هو اللي كيخلي الادس يتقام غالي. انا كنقول باللي الثمن غالي، والادس كيتقام غالي فاش كيكون الثمن ديال البرودوي غالي مقارنه بلا فالور ديالو، بالقيمه ديالو. وهنايا بالضبط انا علاش ارتكزت، هو انه انا ديجا قلتها لهم، هو انه كاين الدراري صحابي ولا انا نيت كنبيعوا بعض المرات برودويات اللي ديجا كاينين في المارشي، انا قلتها. دونك قلت لهم يباع بكثره، ما عمرو كان مشكل، عادي. بزاف ديال صحابي كيبيعوا المنتجات تقدر تلقاهم في اي بلاصه. بالعكس، وجود فاش كتشوف دابا مثلا شي برودوي موجود في السوق، راه شي كاين بانه عليه الطلب. كيفي الا كانوا الناس ما تيشريوهمش من عندك، فانت اصلا دير ثمن غالي، فهمتي؟ دير ثمن غالي مقارنه بالناس بشحال كيبيعوا، ولا مقارنه بديك الفالور ديالو. الاشكال كيبقى في انك كتبيع المنتج بثمن غالي على القيمه ديالو. غادي دير في بالك ديما فاش بغيتي تبيع شي برودوي، حاول دير الثمن، فهمتي؟ فهمتي كيساوي الثمن ديال القيمه ديالو، ولا الثمن بشحال كيتباع. اما فاش تشوف مثلا الناس السبرديله ولا الحوايج، راه ديجا في التسويق غيبانو لك، تمشي للرباط سانشر يبانو لك، تمشي الشارع في مسيره جوج، ولا تمشي مثلا للمدينه، ولا تمشي لكازا القريه، تلقى نفس لي برودوي كاينين، فهمتي؟ ولكن راه تيتباعو في الانترنت. كيفي بري تيلعب دور، او بيان سور البريزونطاسيون. هذه نقطه مهمه باش تستافد اخي، تبقالك في البال ديالك اخويا. دابا غنمشيو لمحبوبات الجماهير. فيسبوك اد لايبراري. هنا كيف ما انت عارف بلي كنجيو كنقول شي نديرو، بغينا نشوفو اول ادز ياك، وبغينا نشوفو الدوله اللي هي مروكو، حنا كنبيعونا في المغرب، بغينا نشوفو الناس اللي تيديرونا في المغرب. كنت دير شي كيورد، انا درت كيورد ديال 249 درهم، شوفوا لي برودوي اللي كيتباعوا 249 درهم. بون هذا كيبيع هاد اللعيبه هادي، هاد الماكينه الخياطه هادي، راه دايره بوما، دايره بشحال هاد الويجات تباع. اوكي، بشحال هاد الويجات تباع اصغر ماكينه خياطه محموله. اوكي، بما تيليشارجيتي غنمشيو نقلبو على شي لعيبه اخرى باش حتى هي نوجدوها وندخلو لها. اوكي مزيان. هذا ماجي روتين. اوكي، غادي شكون هادي دخلات؟ اصغر ماكينه خياطه هادي خدام بيوكان باينه. اوكي، 236 درهم. مزيان. هادي دايره بقى على شي 75 درهم جمله، ولا ما عرفتش، ولا شي 80 درهم، ما متاكدش، تقدر تكون بقل. اوكي جميل، هذا الدري هذا عجبني، حاط تصويره ريال. اوكي، نظره عامه سوف تعتني بملابس عائلتك باستخدام ماكينه الخياطه. المهم بلان مزيان، فهمتي؟ المميزات لعيبات. ضروري خص يكون حاط ريفيوز. الدراري هنا ما فيها باس انكم تدخلوا تبقاو تحطوا الريفيوز، فهمتي؟ حطوا واحد لي كومونتير 3 4 5 10، ممكن باش يبقى داكشي بون افير، فهمتيني؟ هادي نقطة نرجعو هنا. هذا كيبيع هادشي اللي سيروم محيط العينين، سارعوا بالاستفادة من أحسن العروض اللي كتقدم لكم سرايا، أفضل المنتجات الطبيعية للعناية بالبشرة. أوكي، داكشي ديال الكوزميتيك. هادو طالقينها سرايا مروكو، عقلوا عليها باش نبقاو نشوفو كيفاش كيخدمو. اجا تشوفهم طالقين، فهمتي؟ كثر من 3 ديال لي بوب، عرف راه هاد الناس خدامين، فهمتي؟ بزاف ديال الزبناء كيقولوا لينا
كون غير عرفناكم قبل هادي علاش اليوم درنا عرض ديال جربوا عطورنا واللي فيه 4 العطور فائقة التركيز زائد توصيل مجاني زائد الضمان إلا العطر مبقاش مدة طويلة ترجع فلوسك، حيت متأكدين بلي غتبقاو زبناء ديالنا إن شاء الله. أنا مزيان ولكن علاش ما حطش الكول تو اكشن هنايا، حط الانستغرام ديالك هنايا الواتساب والسيت داكوغ ضروري تحطو، ضروري تحط الواتساب والسيت. هذا داير باك ديال الشعر وكي شامبوان ابخي شامبوان سيروم والماسك 249 درهم. اوكي صامارش هادشي مزيان، هادو كيبيعو نضاضر، هادو كيبيعو لي بيجو. وكندخلو للسيت ديالو. انا ديما كنقول الا شي واحد الله ما عرفتش علاش هو ما خدامش ولا مارش او حط الواتساب ديالو. ديما كنقول لكم فهمتي حاولوا تحطوا المعلومات الكول تو اكشن فاش الكليان يدخل يتصل بكم. وهادو كيبيعو السبرديلات، شوفوا هاد السبرديلة هادي، نشوف كي داير لها السيت. بوغي باش تبقى فهمتي عندكم فكرة الناس فهمتي كيفاش كيخدموا، تعرف لي برودوي اللي مطلوقين. عندك شي سميه ديال شي برودوي غتجي تحطها فهمتي، تلقى بنادم هذا عنده سيت ناضي بالورد بريس غالبا ياسمينه بويم المهم يعجبوني انا لي سيت اللي كيكونوا بحال هكا سبرديله زوينه فهمتي. هادي دابا حنا مانمشيوش بعيد، هاد السبرديله هادي تمشي غتجيبها ب 200 وتمشي تجيبها ب 240 درهم 250 درهم فهمتي، من اي محل كيبيع السبرديلات في السويقه عندكم فهمتيني، في البلاصه اللي كامروا الحوايج فهمتينا، هو كيبيع ب 299 درهم وماشي مشكل هاني 299 درهم هاني. غتمشي تختار البوانتور ديالك بقاش عنده 130 شي البلان، وكاين اللي بقات عنده في كارطونه غاليه. هنا المشكل ديال السبرديلات كيوقع في السيري، كتشري 40 و 43 و 42 و 41 كيتبقى داولك دوك اللي كيتشراو بزاف اللي هما 41 42 43 كيبقاو لك دوك لي طاي الصغار، دونك خصك تخدمهم بوحدو. دونك هذا غيكون عنده الكوست طالع، لانه انا غندخل نلبس 41 نلقى في بالي 38 ما نبقاش شاري نمشي البلان. انا تندوي ديما بحال هكا باش تستافدوا الدراري باش تعرفوا شنو كاين. غادي نمشيو نحيدوها بحال هكا وغادي نرجع. هذا كيبيع الساعه ذكيه بمميزات خرافيه. شحال داير ليه في الثمن؟ 249 درهم. شوفوا الاد كوبي ديالو كيفاش خدام بها بالمغرب، ساعه ذكيه بمميزات خرافيه اكس 16 حصريه طنطن. علاش ما حاطينش اصاحبي السيت؟ وضروري السيت ديالك هنايا والواتساب. كاينين الناس غيدخل للسيت ويقدر مابقاش باغي يشري ولا ما يعرفش كيفاش يشري. كيفاش او واش كليكينا عليه بصح؟ دابا هذا حاط سيت ياك هذا باغي يبيع هادي، باغي يبيع ساعه. شوف فين دخلنا، شنو مكتوبه هنايا ليكرا بويم شوف فين ولينا. اوكي ليكرا بويم حطنا في فين هي الساعه؟ راه خاص اللي يديني للساعه ديريكت صاحبي. غادي ديما ديروه في بالكم، حطوا اللين ديال الساعه. دابا ما تنديرها انت هاد البرودوي هذا البيع غادي تزاد اللين هذا ولا غتحطها صاحبي فهمتيني. هو غلط. بحال قبيله لقيت واحد حاط ليان ديال غلط. فاش كتكليكي كيقولوا بلي هاد الباج ما كايناش. دويت معاه فهمتي، صيفط لي ميساج في واتساب ديالو وقال لي شكرا اخي فهمتيني. هذا ديال لوكاسيون. الا كان كيبان شي واحد كيكري عنده اجونس عنده قول انا نبقى نطلق لك الاعلانات وداكشي فهمتيني، بقى تربح معاه. دابا بحال دابا مثلا عنده هاد الكليوكات 220 يطلع على انت ب 300 درهم بلان نمشيو غتجيب لي الناس. انا متاكد تجيب لي الناس. نمشيو نبدلو الكيورد. المهم انا نمشيو نبدلو الكيورد نديرو كازابلانكا اوكي بلان إليغون تخفيضات حصرية وكمية محدودة. بيروكاج قابلة للغسيل والتجفيف بواسطة السوشوار ب 450 درهم بلان. نشوفو هاد البيروك هذا كيفاش داير. اوكي نشوفو هاد بيروكي وكلبسات طبيعية يمكن لك تغسليها وديري ليها الشيشوار وتعاودي ليها الصباغة مشطة وعاودي بدون أي مشاكل. شعر ذو جودة ممتازة غيدوم ليك شحال ما تهليتي فيه.
اغلب الموديلات كاينين والالوان متوفره، الكميه محدوده بزاف والثمن راه همزه. للطلب صيفط لي. باش نشوفو الثمن. اوكي ب 450 درهم. بلان دابا واش كاين اللي كيشري دابا هادشي؟ انا ديما كنسول راسي باش نشوف شي برودوي كنقول واش كاين الناس اللي كيشريو هادشي ب 450 درهم. ودائما دير في بالك بلي برودوي شتي مطلوق يعني عليه الطلب. داكوغ. بيروك الرجل ما عجبنيش هاد التصويره. كان من المفضل تكون شي تصويره واحده اخرى. بيروك وكلبسات جوده عاليه قابله للغسيل والتجفيف، كميه محدوده. شوفوا واش حاط الريفيوز. حاطه هذا عجبني في الريفيوز، حاطه ماشي 100% طبيعي ولكن كيما بحال اللي شعرك كنت مخوفه في الاول ولكن عجبني صراحه. هذا هو اللي دايرهم فهمتي 100% هو اللي دايرهم. مانيفيك بيروك تري دوز. مزيان هو اللي دايرهم هادو فهمتي. حتى يمكنلك ديرهم باش الكليان كيدخل كيضرب دويره كيقول بيان سور هما كيقولوا بلي راه ميمكنش هما يديروا هاد الاعلانات، ولكن راك عارف دابا بحال دابا خدام هذا بيوكان، بحال هذا خدام بيوكان اتس اوكي راه حنا راه كنموديفيو كلشي. بون بلا الدراري بيروك. دونك عرفتوا هادشي، عرفتوا كيفاش كيخدم. تهلاو ليه فراسكم. والمعاهد هنايا كتشوفهم كيطلقوا بزاف. عجبك شي مدرسه بريفي شي حاجه بحال هكا قصدها خويا، قصدها قول لنا راه ماركي جاز انا راه كنطلق كنجيب الكليان وداكشي. عطيني شي كوميرسيال تخدم معايا يشرحوا ليها باش هي تبقى تكونفيرمي. وقاد لك الدراري بيس اند لوف. ضربوا سبسكرايب لايك للفيديو. تلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. بيس الله يعاونكم اخوتي. 11 دقيقه الحمد لله فيها خير بعد الحمد لله. نديرو ستوب.